أي شيء في خدمة الدين. نحن نعمل أنك تعاوننا في هذا الموضوع إن شاء الله. أي شيء هدفه الدين كلنا جنود يا شيخ إن شاء الله. بغض النظر مهما كان. ونحن هذا هو الشعب التونسي وقت يلوح روحه على النهضة شيبا وشبابا، اللي حتى اللي ما عرفش النهضة شكون من النهضة هذا من الدين يا ولد. ما قالوش هذا الاقتصاد وهذا الناس عطشانة للدين. ولوحت روحها على جال الدين. يا شيخ نحن تو باش ندخل في صلب الموضوع مباشرة. وقت يقولنا الشعب روحوا على الدين ما نحبوش تو، خاصة كونه ثم أطراف كل طيار وأخطاء، كل طيار وأخطاء. نحن مادام الشعب عطى ثقة ووصلت النهضة بخبرتها السياسية وتوا عندها هي ممارسة قاعدة تمارس في السياسة وعندها خبرة عظيمة تاريخية وحالية ممارسة الواقع وقاعدة ناجحة نوعا ما. نشوفوا في السياسة وفي الرحمة، نشوفوا في الاعتدال في الخطاب، مش في الإسلام ما فماش الاعتدال في الخطاب. تو النهضة تركز على الأمور الاقتصادية والسياسية واللي هو من صميم الدين لكن الناس راهي في مخها الدين. تقول لك الأمور الاقتصادية أي جهة نجم تخدمها لي، أي جهة نجم تخدمها لي، لكن هي مركزة على الدين. الشعب يا شيخ ما نحبوش النهضة جهة الدين هذه تخلي تفسح المجال الأطراف أخرى باش هي تولي تظهر على حق، وهي تقول في كلمة الحق وهي ثابتة على الحق. والنهضة الثبات نتاعها بدا يتزعزع، صمدت في سنين الجمر، توا وقت الصمود. صحيح ثم ضغوط أجنبية وثم ظروف وكنا غارقين ولازمنا نخرج بشوية. الشباب راهي تو غالبية الشباب اللي عملت الثورة هي اللي توا نهضة، هي اللي توا الدين يحرك فيه الشباب الغالبية يا شيخ. حماسة الشباب وروح الشباب، والشباب توا يجم يفهم شوية لكنه يحب النهضة تقول له كلام مقنع خطاب مقنع. هذه حاجة. وتفضل الشيخ. البند الأول اللي هو فيه إذا كان مش نحافظوا عليه باهي. توا فما النهضة مرتاحين، الشعب مرتاح، لكن قلنا لعاد بن علي ما خدمش، في عاد بورقيب ما خدمش البند الأول. ما لا تو لو كان نهار لا قدر الله يجينا حكومة غير إسلامية نرجعوا كما كنا ولا كيفاش؟ ما ثماش ثقة يعني. ينجم البند الأول زاد يغضوا عليه النظر بحيث يبقى فضفاض. تو المطلب نقولوا نحن عظيم ياسر شعبي اللي هو تنصيص حتى باش يكون تكميلي، بند تكميلي للبند الأول، تنصيص على الإسلام يولي يكمل البند الأول الدين الدولي. من هنا نركزوا عليه. وإن شاء الله الأمر الثاني كثير اقترحوا الاستفتاء. الشيخ انتم في الرد نتاعكم قلتوا الاستفتاء مش يقسم بين مسلم وكافر، مش يقسم الشعب بين مسلم وكافر. هذا حتى حد ما مش يسمع كما الانتخاب السري، حد ما مش يعرف حد شنو صوت. هنقيسوا حراره الشعب هذا ونخليوها في رقبته يعني. والله كثير قالوا يعني مش باش يقسم الى مسلم وكافر، مش نعرفوا نحن الشعب هذا شنو. وقت ارتكزوا عليه انتم عم تحبوا، خاطر انتم حسب ما قلت 42% في المجلس التاسيسي ما تنجموش، لكن على الاقل اقفوا معاه الشيء هذا يوريوا اللي انتم خاطر الشعب راهو. والله يا شيخ لو كان النهضه تستقيل من الحكومه بسبب الدين، تشوف الشعب شنو يخرج، مش 14 جانفي. والامر الاخير يا شيخ ان شاء الله نطرقوا له في الاخر، اللي هو امر الوحده الضروريه اليوم بين التيارات الاسلاميه. يعني مهما كانت المهم ما نتنازلوش على الدين، نختلفوا في الفروع، الوحده مطلوبه، تعاونها بكل جهودنا ان شاء الله. والله يبارك فيكم. أنا مش نضيف حاجة واحدة في يخص الإعلام سيدي. كل ما نفتح الجريدة نلقى الإعلام معناها يعطيوا المجال للعلمانيين، يعطيوا المجال لليساريين، يعطيوا المجال للليبراليين، والمساحة المخصصة لأهل الدين أو لعلماء الدين ضعيفة إن لم تكن منعدمة. معناها الهجمة شرسة سيدي كبيرة، معناها من أطراف. والله لو كان جاء السواد الأعظم نتاع الشعب التونسي على هذا المنهاج هذا على رأس عيني نسكت، لكن الشعب التونسي كما قال أخونا عليه السلام، كما قال أخونا عبد المعين، الشعب السواد الأعظم نتاع الشعب المسلم. فعلاش هالأربع كعبات اللي هما الأربع كعبات اللي ماسكين الأعلام، علاش هما أبواق لناس اللي هما معناها علمانيين او ليبراليين او حتى ملحدين. انا حامل امامي كل ما نفتح نلقى لازم يتكلم. صدقني شيخ كان نشوفه قدامي ما نعرفش نعمل. هو التجمع جاي يتكلم في الاعلام حتى التجمعين فسحوا لهم المجال. علاش هالهجمه هذه؟ انت تونسي يقول انا تونسي ولا معناها اسمح لاحد ان يشكك في اسلامي، لكن انت تاخذ الاسلام اللي يناسبك وتطرح اللي ما يناسبكش. الاسلام كله
كل لا يتجزأ. ممكن كما قال خونا عبد المعين نختلف في الفروع، لكن الأصول ما فيهاش حتى كلام. نحن نحط مثل كثير من الدول الإسلامية من المصادر الأساسية للدستور الشريعة الإسلامية. يكفي نصوا على هكذا فهم توجيه مع أمور تدريجية. طبعا نعرف التشاور ولا نعرف. نعم واضح. خاطر سيدي سامحني شيخ، خاطر تفهموا بعض الخيال قالوا هذا التنازل، والتنازل ينجم يجيب تنازل آخر سيدي. نعطيك مثل بعض الأمثلة باش يناديوا سيدي. خلي الشيخ المثالية الجنسية وبين وسط السواد والإرث. نحن لسنا مختلفين لأن الإسلام عقيدة وشريعة ونظام حياة وحضارة. رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع بين النبوة وبين السياسة. نعم. وخلفاؤه كذلك. الوحي هذا الذي كمل كيف ننزله في الواقع. هذا يسمونه فقه التنزيل، فقه الواقع. فقه الواقع هذا لا يحكمه مبدأ ما هو حق وما هو عدل. نحن متفقين فيما هو حق وما هو عدل وما هو شريعة، متفقين فيه. فقه الواقع تحكمه موازين الواقع. هل الواقع يطيق يتحمل ولا مازال ما يتحملش؟ حدثوا الناس بما يفهمون. أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟ فإذا واحد حدثته أعطيته دوزة ما يطيقهاش تقتل بالدواء تقتل. ولذلك نزل القرآن منجما وطبق منجما وارتفع أيضا منجما. رفع من العمل أيضا، ما جاوش في نهار واحد، تدريجيا يستدرجون بالطرف إلى أن وصلنا إلى مرحلة أن القرقيبة يقول افتروا لتقوى على عدوكم يشربوا في أول نهاية رمضان أمام الناس. هذيك ما جاتش صدفة، هذه ما جاتش يعني مفاجأة، وإنما بعد تصحر ديني. ولذلك ظل الدستور يقول الدولة دينها الإسلام، ورئيس الدولة يشرب والخمور مترعى والسخرية بالكتاب والسنة ومعجزات الأنبياء وبالقضاء والقدر، يعني يصدر عن رئيس الدولة. وما خرجتش مظاهرات في ذلك الوقت، ما خرجتش، انتهك الدين، أغلق جامع الزيتونة بطمطم وما خرجتش مظاهرة واحدة. ليش؟ لأن مستوى الوعي بالإسلام كان متدنيا. منذ سنة كان في دعوات إلى تحوير هذا البن على نحو يصبح والإسلام دين أغلب شعبها. دين أغلب شعبها، أما مش دين الدولة. يبقى دولة علمانية ما عندهاش دين. الآن لم يعد أحد في تونس، لم يعد حزب بما في ذلك الحزب الشيوعية وحزب الهمام يجرؤ على النيل من هذا البند. شو ما تغير؟ ما الذي تغير؟ اللي تغير هو أنه منسوب الوعي الإسلامي في البلاد ارتفع. في الحوض التونسي منسوب المياه، منسوب الوعي ارتفع على نحو أنه لم يعد أحد يجرؤ على تحدي هذا البند الأول في الدستور اللي يحدد هوية هذه الدولة. الآن التوانسة كل متفقين بقطع النظر عما في القلوب. الناس يحاسبون يوم القيامة بحسب نياتهم، أما في الدنيا في الحساب والله يتولى السرائر. في الظاهر الآن ما عادش حد في تونس يشكك في أن لهذه الدولة دينا اسمه الإسلام. نحن نقول هذا النص لم يكبح جماح الدولة عن فعل أي شيء، فعلت كل المنكرات مع وجود هذا النص. ولذلك نريد أن نضيف إليه ما يحدد، ما يدعمه، كأن نقول
الشريعة مصدر رئيسي أو مصدر أو المصدر الوحيد من أجل ضبط سلوك الدولة، لأن الدولة بالتجربة لم تنضبط بالنص الأول، لازم بالتكتيف الأولى ما فتش، لازم نعملوا على اكتيار ثاني. وطالما سنحت الفرصة الشيخ، وما دام سنحت الفرصة ونضيعها شرعنا. نعم. نعم. نحن مع المسلمين نتمنى ذلك، ولكن ينبغي أن نقرأ قراءة واقعية في فقه الواقع. هل تهيأ الواقع التونسي لهذا وإلا مازال؟ وهل هنالك مصلحة ضرورية فعلا ستتحقق؟ وهل هنالك مفسدة يمكن أن تتحقق؟ هل هناك مفسدة، هناك ضرر؟ لأنه لو أدرجنا بندا آخر هل سيكون نفعه أكثر وإلا ربما يطيح حتى بالبند الأول؟ هذا كاللي نحن ثبتناه، ونريد أن نضيف إليه مكسبا آخر. لازم يكون ديما هدفنا أن نحافظ على الكسب اللي حققناه بجيب الساعة بدون شك. وإذا استطعنا أن نضيف إليه شيء آخر بخل ذلك ما كنا نبغى. ننظر، إذا ينبغي أن ننظر في الواقع التونسي. إذا نحن ماناش مختلفين في الدين، نحن مختلفين في فقه الواقع مش في فقه الدين، لكن مختلفين في ماذا يطيق هذا المريض من الأدوية. الإسلام صيدلية، كل الأدوية موجودة في الإسلام، لكن الصيدلية تحتاج إلى طبيب باش يشخص المرض تشخيص دقيق، ثم يمشي للصيدلية يجيب الدواء المناسب. لأنه إذا كان تشخيص الطبيب غلط فما كيف راح يكون الدواء؟ راح يقتل المريض. السياسي الإسلامي هو الطبيب، يشخص الواقع ويمشي بعد ذلك للصيدلية يقول أنا أحتاج إلى هذا الدواء فيعطيه. إذا نحن مشكلتنا في تشخيص الواقع التونسي ماذا يطيق. نحن ربنا قال لنا إن في قصصهم لعبرة فاعتبروا يا أولي الألباب. ما نعتبر، انظر للناس اللي قبلك، للأمم الماضية، انظر لغيرك وخذ الدروس. نحن الآن شياب، ما عادش يليق بنا نندفع اندفاعات الشباب. اندفاعات الشباب ضرورية، ولكن ينبغي أن تلجم بلجام العقول بالحكمة. أنا عشت في الجزائر في أيام ربيع ثورتها. الناس يقول في الجزائر ما تعملش ثورتها، يودي الجزائر عملت ثورتها وخسرت. عملت ثورتها قبلنا نحن، عملتها في 5 أكتوبر 88. انتفاضة هزت الدولة وحطتها في الأرض، واضطرت الحكومة باش تعتمد بالتعددية والإسلاميين يخوضوا انتخابات. في أول انتخابات كم حصلت الجبهة؟ على 80%. نحن حصلنا على 42%، هم حصلوا على الدوبل. ولكن وينهم الآن؟ بين قتيل وسجين ومشرد. مشاحنات اقتصاد المال. مشرد عباسي مدني في قطر، علي بالحاج مضروب عليه 10 لاءات، محظورات العشر، لا تتكلم لا في مسجد ولا في إذاعة ولا في شارع ولا تصرح. اللاءات العشر، الوصايا العشر. ودمرت الجزائر وقتل 250,000 في الجزائر. لو أنا مش بين 80% ما عملوا شيء، لأنه إخواننا راعوا فقط أنهم 80%، راعوا الغش الكم، ولم يراعوا الكيف. أكل 20% هذول صحيح عددهم قليل، لكن الجيش بيدهم والشرطة بيدهم والاقتصاد بيدهم والإعلام بيدهم والعلاقات الدولية بيدهم، وانتش معاك ب80% غاشية. هذو 20% وقت اللي شاروا بالخطر ومن السلطة باش تفتك منهم شعملوا؟ ما نقلبوا الطاولة على الإسلاميين وشردوهم ودمروا البلاد.